السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. وصفة اليوم راح نديروها بالكرنب، راح نديروه في الفور بدون قليان، يجي ما شاء الله في البنة وسهل في التحضير، يعني راح ياكلوه ولادك ما راحش يقولوا ابدا باللي كرنب. راح نبداو على بركة الله. عندي هنا زوج حبات تاع بطاطا، درت لهم نصف ملعقه كبيره تاع الملح وراح لاو يعني حتى طيب هذيك البطاطا نصفوها. وهنايا عندي كميه تاع دجاج مفروم، وعندي نص حبه تاع كرنب، وعندي معدنوس، وعندي توابل وحبه بصل وثلاث سنات تاع ثوم. هنا التوابل عندي الفلفل الكحل، وعندي الكركم، الفلفل العكري الاحمر الحلو، والكمون، وبالطبع عندنا الملح. راح نقطع الكرنب تاعي، راح نقطعه على شكل يكون رقيق بزاف، يعني شغل كيما نرحوه. هنايا تقدري ترحيه، نقطعه بهذا الشكل، ومن بعد راح نديرو في طبسي ولا في اناء، نفرغه كامل. انا هنايا درت نص راس، وراح نقطع هذيك حبه البصل كذلك نقطعها رقيق بزاف، يعني تكون رقيقه. هنا الا ما كانش عندك البصل هذا تقدري الاستغناء عنه، يعني تقدري ما ديريش البصل. وراح نربي هذوك السنات تاع الثوم، قلت 3 سنات تاع ثوم، وندير هذيك الكميه تاع تقريبا 250 غرام تاع دجاج مفروم. هنا تقدري ديري لحم مفروم، يعني اي لحم مفروم يكون موجود عندك، تقدري ديري دنداشي. نخلط كلش مع بعض، يعني كامل هذوك المكونات نخلطهم مع بعض بهذا الشكل، يعني حتى يولي الشكل تاعهم كيما هكا. وهنايا راح نشكل بهذه الطريقه، يعني راح ندير شكل بيضاوي، ونديرهم في بلا ولا في سنيوه اللي تدخل للفور. ما راح ندير لها لا زيت لا والو، يعني ما راحش ندهنها السنيوه. انا هنايا جاو عندي 5 كرات، وانتي الكميه اللي ديريها تاع الكرنب راح تجيك. هنايا درت على شكل شغل كيما الواد هكذا ولا ساقيه في الوسط بصبعي، يعني راح نحاول ندير حفره في الوسط. ونجيب هذيك البطاطا بعد ما صفيتها، راح نهرسها، ندير لها كميه تاع الفلفل الكحل. هنا ما نديرش الملح، رانا دايرين الملح في البدايه. وندير لها نص كاس تاع حليب عادي يكون بارد. وهنايا درت الفرماج، درت كميه تاع الفرماج. هنا الفرماج اللي موجود عندك تقدري ديري 3 حبات فرماج تاع المثلثات، ولا ديري المبشور، يعني الفرماج اللي موجود عندك فقط للبنه. وهنا راح نشكل على شكل صبيعات، ونديرهم في ديك الحفره اللي درناها في الوسط، يعني في وسط الكرنب هذاك راح نحط هذا البطاطا. وهنايا عندي صوص طوماط راني خادمتها على جيه، يعني كنت دايرتها في الثلاجه، نخدمها من قبل ونديرها في الثلاجه. راح نسقي بيها هذيك البطاطا، يعني راح نديرها من الفوق. وندير كذلك الجبن المبشور، ونديرها طيب على 120 درجه. يعني انا هنا مده الطهي دات لي تقريبا 40 دقيقه. خليه يطيب في حاله، يعني راح يطيب على غرضه، نقصي عليه الفور وخليه يطيب مليح. وهنايا طاب الطبق تاعنا رواجد، زينته بالمعدنوس، جا ما شاء الله في البنه صراحه ما يبانش كرنب كامل. وشوفي الغاتا تاعنا ولا الوجبه تاعنا جات معسله، جا فيها ديك لاصوص، يعني ديك الطماطم وداك الكرنب يطلقوا الماء. هذاك الكرنب راح يطلق لنا الماء، يعني الطبق تاعنا ما راحش يجي ناشف. هذا هو الطبق تاعنا في الاخير. ان شاء الله يعجبكم، وتشاهدوا الفيديو للاخير، والسلام عليكم.